السلام عليكم. باعوا فزعة أهل البصرة، لا ظلت مشيئة ولا توستر ولا سيارة صغيرة بالبصرة ما اجت للشلامشي. شوفوا البصرة ايش سوت. هلا بزوار ابو علي، هلا بزوار الحسين. شوفوا البصرة ايش سوت اليوم. البصرة ما اظن ظل بيها واحد، ما حد ببيته، الكل تخدم وتنقل بالزوار. ونعم منكم وجزاكم الله الف خير. كفوا من شواربكم اهل البصرة، ما قصرتوا. كل العشائر وكل الفئات الموجودة وكل الاشخاص جزاكم الله خير الجزاء، ممنونين منكم وجزاكم الله خير. يا اهل البصرة ما تفشل واحد، نحمد الله ونشكره. البصرة كلها انقلبت هنا بالشلامشي، الكل تخدم والكل تنقل زوار. كفو من اهل البصرة، كفو. الصبح كان عدد الخدام قليل وناشدنا مناشدات بالجروبات والفيديوهات، وهاي النتيجة. شوفوا البصرة سوت. يعني اليوم لو تجي ملايين الزوار اهل البصرة تتلقاهم. نسأل الله يحفظكم ويبارك فيكم يا خدام الحسين.